من هؤلاء الناس؟ وهذا الموكب ليس موكبي، ليست طيبة، ولا هذا زماني. إلى أين يأخذونني؟ لا لا لا، أي حلم هذا؟ ولما يطاردني؟ موكب يسير، لكني لست فيه ملكا، بل حجر يساق. مولاي الملك رمسيس، لقد دادت الاضطرابات في أحلامك. أخبرني، ما الذي يثقل قلبك؟ رأيت موكبا عظيما، لكنني لم أكن ملكة. رأيت نفسي ولا أملك أمري. رأيت موكبا ليس موكبي، وحراسا ليسوا حراسي، وشعبا ليس شعب طيبة. أحلام الملوك لا تنام، لأن عروشهم لا تعرف الراحة. أكان حلما أم رسالة لا أفهمها؟ توليت الحكم صغيراً، وحملت البلاد على كتفيك. قويت الجيش وأشبعت المعابد. مولاي الملك رمسيس، ما تراه إرهاق لا نبوءة. حسناً يا نفرتاري، لنرى ما سيقوله المعبرون والمستشاورين في أمرنا هذا. رأيت موكباً ليس موكبي، وحراساً ليسوا حراسي، وشعباً ليس شعب طيبة. فسروا لي ما رأيت. الملك الذي لا يسير بجيشه حيا، يساق اسمه حجرا. موكب ليس موكبك، وحراس ليسوا حراسك، لأن سلطانك توقف عند حد لم يعد يليق باسمك. حين يحمل الملك حجرا، فذلك لأن القدر يذكره بأن اسمه لم يكتمل بعد فوق الأرض. إن كان المجد لا يأتي إلا بالاختبار فليكن. لن أخلد حجرا صامتا، بل ملكا يهاب اسمه. مولاي، الحلم واضح لمن يعرف السياسة. الحيثيون تمددوا شرقا واستولوا على مدن كانت تحمل ختم مصر. إذا نمضي شرقا، لا طلبا للحرب، بل ليعرفوا أن مصر لا تؤخذ. اضربهم ضربة واحدة قوية، ثم افتح باب السلام. سمعت بما قاله المستشار، الحرب ليست طريق الخلود، ولا الانتظار طريقة. وجيش الحيثيين ليس هيناً. إن تركت الخوف يقودني، قادني إلى الحجر. مولاي الملك رمسيس، أخشى أن يسبقك اسمك وتبقى وحدك. إن عدت سأعود ملكاً، وإن سقطت سأبقى ذكرى لا تمحى. سأبقى ذكرى لا تمحى. لسنا ذاهبين لنطلب أرضاً جديدة، بل لنستعيد ما سلب من هيبة مصر وحدودها. رمسيس يتحرك، وجيشه كامل العدد. الحرب قادمة لا محالة يا مولاي، نقاتله لنثبت وجودنا، بعدها نعرض السلام. رمسيس شاب، لكنه ليس أحمق، قوته في جرأته. ننسحب من المدن التي دخلتها جيوشنا، وتعود قادش ضمن ميزان نفوذك. قادش، هذه المدينة لا تحكم الأرض، لكنها تحكم الطريق. من يسيطر عليها يمسك عنق الشام بيد، وعنق مصر باليد الأخرى. إذن فلتقرع الأبواق عند الفجر، ليعرف رمسيس أن قادش ليست حلما من أحلامه، بل كابوسا سيذكره طويلا. قادش ليست مدينة فقط، بل حد بين من يحكم ومن يختبر. نضرب سريعا، نتحرك كالسهم، فنقسم جيش الحيثيين قبل أن يدركوا أن الحرب قد بدأت. اليوم لا تقاتلون لأجلي، بل لتتذكر الأرض من هم أبناؤها. تقدموا، فوراءكم مصر وأمامكم المجد.
سنسير شرقا لا طلبا للحرب، بل لتعرف الأرض من سيدها. سلام لا غالب فيه ولا مغلوب. اليوم نكتب السلام لأن مصر انتصرت.